صباح الخير احلى متابعين ديالي، كي دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. البنات هاني خارجه وعرفتوا 9 ديال الصباح هادي وكاينه السمسه والسمسه قاصحة والحرارة يا مع انا بكرت، ماشي بكرت ولكن بقيت ملاعيه نبدل حوايجي، يعني بنبدل، يعني بندير شوية ماكياج، يعني البنات حنا عرفنا صح العيالات. دابا نخرجوا خاصنا ساعة فين نقلب على هادي وانا هادي، فهمتوا؟ عاد خرج دروك مع 9 نوض بكري. ايوا وبغيت الحرارة بزاف، خفت من الحرارة وسا بغيت الحرارة. نمشي للسوق، نمشي للسوق نتخد داكشي ديال ستيلو حيت الناس كوموندوهم عندي وبعت كلشي، وخاصني عاوتاني نخرج نتقدى، فهمتوا؟ داكشي ما نبغيش نجيب بزاف، ثقيل عليا ما نكذب عليكم، ثقيل. قلت لكم داكشي ثقيل وكنجيب غير القياس مثلا 10 كيلو هكاك تنبيعها ونعاود نجيب عاوتاني القياس، حيت عرفتو ثقيل وانا بعيدة على الشانطي وهذا، ولكن الحمد لله ربي ميسر، الحمد لله الحاجة ديال الحال زينة وربي يسر فيها. هنا البنات مشيت خديت واحد الغرض هو الاول في المحكمة، وجيت تغديت، تعطلت في المحكمة وجيت نتغدى. ايوا تغديت مع نقول لك الجوج هكاك، نشارك معكم غدايا. حتى انا شديت واحد الساندويش نشاركو معاكم، ودروكا بنمشي عند العطار نتقد داكشي ديال سلو. وهنا راني جيت عند العطار، ديما كنتخدم عنده، كيبيع حاجة مزيانه ونقيه، ولا بد داير لك انك كنغسلو ونخليه يتشمش، ولكن كيبيع لي حاجة مزيانه ماشي شي حاجة مسوفه ومدوده وهذا. لا كنتقدم عنده كلشي، ديما مقدم عنده. هو كيوريني الجنجلان، يوريني داكشي. وعرفتوا البنات هادشي راه تبارك الله الغلا والكوا، الغلا والكوا تبارك الله. ايوا المهم انا جيت نتقدى ما عنده داكشي اللي بين يدي، وهو العطر هو هذا. واش درت عنده حتى هذا، اي حاجة شديتها انا كنديها ونقيها ونحمرها ونجي نطحنها عنده هو نيت، نشوفها بعينيا تطحن حدايا، وكيعبر ليا الكيلوات هما حدايا، كلشي حدايا تبارك الله. يعني كنشد من عنده الجنجلان، نشد من عنده الجنجلان البلدي زوين، المذاق ديالو زوين. لقيت عنده اللوز البلدي غالي البنات، اللوز البلدي غالي. وشد عنده هذا كندير الناس اللوب دقيق الزرع البلدي، دقيق الزرع البلدي باش كندير سلو، حيت دقيق الزرع البلدي كيكون بنين، فهمتوا؟ كيكون بنين واخا هو غالي في الثمن شوية ماشي مشكل. حنا بغينا نديرو حاجة مزيانه للناس باش يعاودوا يكوموندو، يعاودوا يكوموندو، ما ندير ما نغش ما والو. الحمد لله بغيت نكبر ولدي بحاجة ديال الحلال زينة. يعني كندير اللوز، درت غير اللوز النات الرومي واخا هكاك تا هو راه غالي، واصل 1600 الكيلو. والبلدي تبارك الله بلا ما نهضر عليه اللي تبارك الله كيتقام عليا داكشي غالي بزاف، ولكن الحمد لله. ايوا هنايا غادي نشد من عنده حتى القرفه، القرفه حتى هي غنشدها من عنده. هذا هو دقيق الزرع البلدي، شفتوه؟ هذا دقيق الزرع البلدي. بنعود انايا نعود نجيب الزرع وبنقيه وبنعود نطحنو بوحدي، نعرف شنو حقيقي بزاف، نجيبو للدار. هنا شديت من عنده هادي القرفه عواد، انا ما بغيتهاش مطحونه، ما نعرفش مطحون فيها الله اعلم. شديتها من عنده عواد وانا نطحنها. هنا البنات من بعد ما جبت داكشي غربلتو غسلتو وسمستو السمسه ديك حارة، سمستو ليا في نص النهار تاعي. ايوا البنات هادشي واخا فيه تماره داكشي قعدت فيه مزيان. دابا هنايا راه ساويت كلشي ال commande ديال الناس. ها هو هاد البينيو كما كتشوفوا، ها هو طبعا ماشي بانيو الباسين اش كيقولوا ليها كبيرة تبارك الله. المهم هادشي القرفه وكوزه حبه حلاوة النافع اللوز كلشي مخلط فيه. هنا مازال كاع ما فيه الدقيق، والله البنات مازال ما فيه الدقيق. هادشي غير العشوب ديال سلو. هاد البانيو كامل عامر غير بالعشوب. ها هو البانيو تبارك الله راه كبير عامر غير بالعشوب، مازال ما فيه لا دقيق كاع، مازال ما فيه الدقيق تبارك الله. راه من الصباح وانا كنطحن والله لا عواج لي ضارب الطحين، ولكن الحمد لله نديروا الحاجة مزيانه للناس. ما كنكثرش قوة الدقيق وداكشي، هذا كلشي عشوب. ها هما كلشي عشوب ديال سلو كيبان لكم، شفتوا كلشي العشوب هادو ديال سلو، مازال ما فيه لا دقيق لا والو، ها مازال كاع ما خوضتو. المهم انا نزيد عليه الدقيق ونخوضو عاد نوريكم كيفاش جا عاوتاني. هادشي commande ديال الناس اللي كنقول لهم شكرا بزاف حيت شجعتوني على المشروع ديالي، الناس تاع الدوار اللي شدوهم عندي نقول لهم جزاكم بخير شكرا. ايوا كلشي كيديو وكيشكروا. كنقول انا كندير حاجة من نيتي، كنقول لهم نتوما شكرا. انا كندير غير الواجب ديالي، وشكرا لكم حتى نتوما. هنا البنات ها هو سلوم، حيت قلت لكم حركته، هذا درت ليه المسائل ديالو، قلت شي قديتو، هاني قديت هاد السطيل هذا، قالوا سطل وليدو، قديت سطل وليدو. المهم الحمد لله راه جا واعر وبنين تبارك الله، الحمد لله الخير ديال ربي وصافي، الحمد لله يسر الله سبحانه وتعالى. طلع فطور، يعني كنوجد فطور على حسب انا صايمه. المهم لا يتقبل الصيام، الاجر يتقبل الصيام. درت لنا الحليب والتمر والتفاح، فهمتوا؟ التمر والتفاح على حسب الحلاوة، ما بغيتش السكر وانا ندير التمر. التمر بنين حتى هو عشاق على مزيناتو، التمر معسل عشاق والله. ندير فطور يكون زين يا اخي، وين تختخ راه كاع ما تسحرت، شربت غير الماء ما باني سحور. هنا البنات عشقت هذه مقيله ديال الكفتة وبيضه بلدين، ولكن البنات ما عنديش الكفتة، ما عنديش الكفتة، وانا ندير جاب لي با شي قطبان على حسب حيت صايمه وداكشي تهلا فيا الله يعطيه الخير، وانا ندير هذا ميتيشتي وبصيله الطيب وفلفل التي وزويتينات يا خوتينين والحيمات، هما هذوك هو الفطور ديالي الزين يا خوتيني، ما نعشقكم فيه. وهنا بجبد معكم واحد الموضوع، انايا ما عندي حد غير الله سبحانه وتعالى وهذا، وانتم اصلا نتوما تبارك الله بزاف، كاين البنات اللي تبارك الله فايتيني في التجارب، عارفين بزاف. بغيت نقول لهم هما يعطوني النصائح، حيت هما يقدروا يكونوا عندهم تجربه اكثر مني في الحياة، ودوزوا حتى هما عليهم تجارب، ومن خلال التجربة ديالي انا بغيتهم كما قلت لكم نستافد منكم، فهمتوا؟ نستافد منكم. دابا انا الراجل كما عرفتوا او الطليق ما 3 شهور ولا نقول لكم اكثر من 3 شهور من بعد قبل الطلاق ديالي ما يصير ما يجيب شي حاجة من حتى حاجة. والمهم قول زيد في 4 شهور دروك ما جا شاف الولد، ما جا طوق عليه، ما جا قال اش مريض ولا ما مريض، واش خاصو شي حاجة ولا تقول. والمهم الناس وانا عندي 400 درهم، هادشي اللي خرجوا لي 400 درهم اللي عندي في ليصانه. ودروك يا خوتي قلت مع راسي نمشي ندعيه ونمشي ندير انا شي حاجة لراسي باش انا نشد شوية داك الدري اللي سنة ديالو داكشي، فهمتوا؟ ايوا قالوا لي الناس لا واه حشومه، ايوا الله يهديك وما ديريش عقلك فيه، وحيت ما عنده شاي مشي تدخلي للحبس كبر ولدك ويقعدوا يقولوا يقول لك ولدي با دخلتي عليا للحبس تعديتي عليا وانتي ماشي ام وانتي هذا، فهمتوا؟ هادشي كيقولوا لي الناس بزاف البنات، انتي ماشي ام وانتي دخلتي با وانتي عرفتي ما عنده والو وانا مسامح ليه وانتي هذا، ايوا علاش دخلتي با للحبس وانتي معدية وما تليش غادي يحملني ومشي عند باه وهذا الشيء. واش غنقول لكم، انا بغيت معاه غير يعاونني غير شوية انايا، ورثنا بوحدي ما كان لي يعاوني في حتى حاجة الا الله سبحانه وتعالى. غنقول لكم الصراحة هي هذه، اقسم بالله الله سبحانه وتعالى معاوني وواقف معايا هو برزقه الحمد لله. ايوا حتى انا قلت علاش ما عندهاش شوية من عنده باش نعاود نعاون به وهذا، قلت نمشي ندير به شي شكاية وهذا، ولكن الناس قالوا لي الناس لا وتمشي ديري ليه كاك وانتي معدية وانتي عرفتي ما عنده والو وعرفتيه ما خدام وعرفتي وعرفتي وعرفتي، فهمتوا هادشي اللي كاين. وقلت انايا اش ندير دروك، نتوما توروني اش ندير، واش بان لكم الحل انني نمشي نشكي بيه ولا نسمح ليه ولا اش ندير مع نتوما؟ كنعاود لكم فهمتوا، كنخوي عليكم قلبي اللي كاين، راه كنقولوا لكم كنقول لكم اش كاين اش اللي ما كاين، كنشكي عليكم فهمتوا. كاين اللي فايتني في التجربة وعارف الدنيا فيها وفيها، انا راه واخا تشوفوني هكاك راه ما عارفه ما ندير والله، وكنعرف كاع ما نسولكم. نتوما غتقولوا لي خديجة ها اللي ديري ها اللي ديري ها اللي ديري. ايوا هادشي اللي بغيت نقول، بغيت نعرف اش ندير والله ما تعرفتش اش بندير، اش نمشي ندعي ولا نخليه ولا هذا، حيت راه المسؤولية صعيبة انك المراة بوحدها وعرفت غير الدار وهذا وما كان اللي عطيها شيء، ولا صعيبة المسؤولية والله. وواحد انا تخيلوا معايا البنات اقسم بالله يبقى فيا الحال غير مخيلة لولدي، كنشوفو كيبرح ديك الاسم ديال با با با، وبا مسكين يشوف با با ما مسوقو كاع اش كاين في الدنيا كاع، تقول اقسم بالله كيبقى فيه لواحد الدرجة بزاف بزاف بزاف. كنبقى كنشوف فيه، ما نعرفش شنو نقول لكم، والله ما نعرف شنو نقول لكم. وكنحاول نعطي داك الحنان ديال الاب والام وكل شيء، نحاول نعطي، نحاول انني نوفر زعما ليه كل شيء، فهمتوا، نوفر ليه كل شيء ونعطي داك الحنان، وبغيتو غير يكون سعيد وفرحان. وهذا راه سبحان الله العظيم، حيت هو سبحان الله العظيم كيضحك، انا كنضحك، كان مقلق، انا كنكون مقلقه، بعض المرات كنكون مقلقة انا، وكيفرحني هو. الله يخطي عليا يا ربي ولي عندي، الله يخطي عليه، الله يخطي عليه، الله يخطي عليه، وخليكم وليداتكم ومعزيز عليكم يا ربي. البنات راه كنا صايمين بحال كنتوحموا، عشقنا هادي ما عرفناش بنشدو. انا هكا كلشي حنايا ما نعرف. المهم انايا كنتشهى بحال الموحمه في رمضان، كنت صايمه. دروكا عشقت اخوتي نين براد ديال اتاي بفلايو، فلايو الملس، هذا هو فلايو الملس، ما الحرش الملس هذا، ولكن بردت طبختو مزيان، طيبتو. ما بغيتش ندير السلميه، ها هي موجودة السلميه، وبغيت ندير افلايو على مبناتو، هي بحال داك الفانيد، عقلتو عليه فاش كنا ناكلو صغار، الفانيد ديال الفلايو هذا. هاد اللي بندير في البرد، تعطي ريحتها عشاقه والمذاق على مزينة، تقاد المجاج، والله لا تقاد المجاج. ها هي كاين الحلحال نديروه مع القهوة والحليب، وهذا وفلايو والسلميه راه برد ديالها تيحرش على مزيناتو. فطوري وجدته، كنقعد نشهى، بغيت هادي وبغيت هادي وبغيت هادي. المقله ديال البيض البلدية خوتي، هي عشاقه محمرة مجمره محروقة، جبتها لكم الجريدة نشهيكم، جبتها لكم الجريدة. السلام عليكم، برك عواشيركم، كي دايرين وليداتي، كي دايرين جماعي، كي دايرين وليداتكم، كي دايرين كاع نتوما، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ رمضان كريم. رمضان كريم. واش درتو شي شباكيه؟ درتو شي سلو؟ شي سلو؟ درتو شي حاجة؟ درتو شي حاجه؟ الله نطلبوا الله يدخل علينا عليكم وعلينا وعليكم المسلمين جميعا. بالصحة والصحة والهنا وفر الذنوب يا رب. توحشوكم شحال هادي ما شافوك. توحشتهم. طلبوا الله تعالى يسر لنا وتقبل منا ان شاء الله رمضان ديالنا، واني ان شاء الله نصلوا ونعطيو لنا ابتسامة ونهضروا ونطلبوا الله، نطلبوا الله تغفر لنا وتهدينا وليداتنا وازواجنا وتهدي علينا يا رب. ايوا اليوم صايمين، ما موجدين اما اليوم صايمين، صايمه هي ما صايمه انا كاذبة، انا صايمه، صايمه خديجة. وحنا نديرو ليها نصاوبو ليها القطيبات. انتوما كتهلط فيا، درتي الوقت الفطور، مازال باقي الوقت، مازال ما المغرب نقطبا نتاع ما شفتوش الغنمي ولا شبريجه، ما عرفتش هادشي تاع البقري، البقري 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 كنتي بتقولي البقري، هذا البقري، هذا البقري هذا. ونطلبوا الله تعالى دخل علينا رمضان لهنا والصحة يا رب. ايوا ولا توحم شي وحده ولا شي حاجة تسمح لينا حنا، المهم نشاركوا معكم فطورنا. توحم الله يسهل عليها، يجيبوا لها راجلها مازال الصباح، واللي قريبه لينا جيت تاكل الطيرة قالت توحم مرحبا بها. ايوا ها الشحمه، الشحمه كنقردوها نديرو قطيبات ان شاء الله. ملي القطبه ما بانو غلاض، كانوا غلاض. بغيتي بو المحل يبو يبو لي هذا من نقص. شوفي عاودي اليوم قطعيهم غلاض قداش، شوفي قردهم هما غليظ كبير ما عادش يتيبو. الله نقصيهم ديريهم جوج جوج. وكي دايرة توحشتكم، وشحال هذه ما درت لكم حتى فيديو، وان شاء الله راه نديرو ان شاء الله بنعاود نصيفط الفيديوهات ان شاء الله، المراة الحامل والمريض الرضيع، وان شاء الله راه رمضان هذا باش تعود فيها الحليب. تهلا في راسها باش يكون فيها حليب، لا تصوم، خصها تصحى مزيان وتهلا في الرضيع ديالها. كيفاش ما خاصهاش تصوم؟ قلتي لي تصوم، خصها تصوم وتهلا في راسها، تاكل مزيان عند الفطور، ما تقابل على الحلوى، خصها تاكل التمر، تاكل السلو، تشرب الحليب وتهلا في راسها. تاكل هي التمر كتا وكل الحليب ديال الخضرة تاكلها مزيان، راه زوينة صحية للرضيع، وما تاكل التومه راه ما مزيان الصيام وما مزيان الرضيع، راه مزفره، وهي راه المحرمة التومه واخا ياكلها الناس في الفاطر ماشي بحال رمضان. رمضان ما زوينة في الصلاة وما زوينة حتى اللي يرضع. ايوا وين كنمشيو للجامع؟ كنت ديك الساعة فاش كنشم ما درك ما بقيت نشم، ما نكذب عليكم، نمشي للجامع نمشي نصلي التراويح ونشوف شي وحده فيها خانزه بالثوم، خانزه بالثوم، ما عرفتش ديك الريحة كي كتروها في الماكلة، وحق ربي كتسكرني ما نصلي ما نعرفش صليت. كنصحكم المراة اللي كترضع ما تاكلش الثومه، تشوف الثومه كتزفر الحليب والتركه كتنفر البزوله، علاش؟ داك الزفر اللي فيها وما تكثر الكرافس. قلت المراة الحاملة كتاكل الثوم، المراة اللي حامله ما تاكل بزاف الكرافس، ما تاكل الكرافس، المراة اللي حامله ما تاكل السخون، ولا بغات تشري السلالة ما تكون فيه الكوزه، الكوزه وتحب داك النافع، والنافع دا وصف النافع على راسها مزيان، تشور على راسها مع السخون. الشباكيه حتى هي كيكون فيها القرفه وياك فيها شحال اللي كتاكل الشباكيه راه عادية. الا بغات دير شي حاجة في دارها كتحيد ليها السخون، ما دير القرفه، ما دير الكوزه، ما دير حاجة اللي بغات تصاوبها بيديها مزيان. اما السلو ماشي وتشري شكون يشري سلو تكون سخون ولا تكون هي حامله يقدر ولا بغيتي تحملي، لا بغيتي تحملي سلو عندي انايا راه فيه العشوب فيه كل مساخن. والمراة اللي بات مساخن وسلو زوين راه فيه تقاوت وسخون زوين ديال الولادة راه مزيان، راه مزيان حتى الراجل اللي فيه البرد وجهه الظهر راه زوين ليه، والحمد لله حنا راه نبيعوه للناس وحاجه مزيانه وحاجه مفيدة، حنا ما نبيعوش حاجة اللي ما مفيدة. انا كندير فيه ديال الزرع البلدي، وحنا عزيز ديال الزرع ودقتو البنه ديال الزرع البلدي كنصاوب به انا المخسور للعيالات وصحي، ودرناه في السلو باش يكون زوين. يلا يكمل بالخير. والسلام عليكم، انا فيديو اخر ان شاء الله. ان شاء الله. الا محروق راه ما بنين، ما يكون زوين، تمشي المنافعه ديالو. ماشي محروق امال، ولكن انت نطيبو بزاف ولا شوية؟ لا ويكون خصو ينقط بالماء، مازال بحال طيب هكا هذا. المهم هو اللحم يكون طيب وصافي، يكون اللحم طيب، ما يكون محروق بزاف، ما يكون خضر بزاف، ما الا صارت تحرق راه ما طلع عندهم مفيدة. النصارى ياكلوها بحال تسكر وياكلوها حمرين كي بحال البارق. حنا تتشوط بدا يتسكر، حنا يتسكر وحطوه على بحر يطيب شوية بدا ينقط وحطوه. حنا لا، حنا ناكلوه يابس. الا ما كنا يابس راه ما كناش. لا والو يابس راه والو، شتي اللي كان اللحم المحروق راه ما كان فيه والو، بحال دوك اللي فيهم فقر. والله ريحته زوينة، زوين بحال اللي فيهم فقر الدم ياكلوه كينقط، عندهم فقر الدم ياكلوه كينقط راه منفيع. اما اللي صارت تتحرق ما عندهم صافي الزاه. ما دوقيهاش طاب هذاك، هذه ما طابت، هذه خضراء هي شتيها مزيان. دني هيك دني الفاخر ليه طالع ليه الفاخر، شو تاع الفاخر ما بغيت كثروا ليه راه النيتو كاع لهيها الفاخر فين كاين هو النيتو باش ما يتحرق ما نحملو. دوك هذا فطورنا وانا بدات فطوري هذا، ما بغيت عشاء، بغيت نعس والله لا عييت والله. مزينات وما ساهيتكم فيه محمر مجمر على مبن بيكون.